لا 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 معلم، مو هيك قصدي لك، مو هيك قصدي. ايه لا بس ماسة برات البلد عندها شغل يعني بعتها على شغل برات البلد، بدها وقت لحتى تصل. طب اسمعني معلم، في وحدة تحت ايدي بتسوى من ماسة 100. ايه ايه طيب حاضر. حاضر حاضر. العمى بقلبه، من بين كل البنات ما لقى غير ماسة، الوحيد اللي ما لها بهذا الجو. تضرب هي الثانية، بس لو بتحط عقلها براسها وبتسمع مني والله لنصير فوق الريح. ماسة عيني هدي هدي هدي، بدي افهم عليكي، ليش بدك تلغي شغل مع قصي؟ من يومين كان مع احلى وظريف. لأنه السيد قصي ما بده يعمل show، بده يعني أنا. ما فهمت عليك شيء، يعني شلون بده انت؟ لأنه السيد قصي طلع حبيب. لساتني ما عم بفهم ماستي. لأنه صاحبك طلع بيحبني، أنا out، هذا الشغل ما بيناسبني أبداً. Bye.